عليكم، شلونكم شباب؟ شلونكم زينين؟ احنا حاليا الحمد لله وصلنا بخير وسلامه للنمسا، وهاي احنا هسه بالشارع الرئيسي مال النمسا ان شاء الله. وصلنا وماكو لاكو خوف، الطريق كله امان ان شاء الله. احكي لهم تفاصيل، احكي لهم تفاصيل الطريق. البحر كله صار، واقامه يعطونك شهرين ويعطونك اقامه. اي. وبعدين سنتين وتقدر تسحب اهلك، والوضع كلش يعني زلاطه زلاطه زلاطه. جاجيك هيك اكلنا. اليوم ويانا شبابنا. شباب. هاي وين؟ هاي برلين، بميونخ هاي. شوف باع الاجواء الحلوة. الحمد لله والشكر. شوف الاجواء الحلوة. فشي كبشات وها باع الحرب. عادي الديمقراطية. شوف الشباب. شوف الشباب. هاي مو بشر. هاي الشباب، وهذا الشارع الرئيسي مال النمسا من هنا. ارجع ارجع. لا لا يلا. الشارع الرئيسي. ظل ام داك، ظل مهدي، ظل ام داكم، ظلوا بالعراق، ظلوا بالعراق، ظلوا. شوف النمسا. وتحية خاصة لابو رقيه السوداني وسروان الطائي ومهدي وانور كوكو وللنمسا. وللنمسا وبالنمسا. شوف كم شاف. اكو بالعراق. هم ديمقراطية. ديمقراطية. هم ما لهم شغل. شوف يعني ماكو ناس. هاي الحرب مش طبيعي. الشباب باع المصاليخ وهاي. شوف الحرية. حرية بكيفه. هسه شو اسوي؟ اقطع.